السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في الجزء الثاني من فيديوهات Arabic Voices، طريقك لتعلم العربية. معكم مصطفى أحمد، واليوم سنبدأ بأولى فيديوهات الجزء الثاني، حيث سنقوم بالتعليق عما قاله وليد بشأن الهوية اللبنانية، وسنشرح بعض المصطلحات المختلفة التي قد استخدمها أثناء حديثه. فهيا بنا نبدأ. في الصفحة 8 يقول وليد، وتحديدا في السطر 5: أصبح لبنان محط أنظار العديد من الشعوب والحضارات القديمة التي قامت بغزوه والعيش فيه على مر العقود. حيث يقول وليد هنا أن لبنان محط أنظار العديد من الشعوب، وهذه العبارة محط أنظار تعني أن كثير من الناس يهتمون بهذا المكان. عندما تقول أن مكانا ما هو محط أنظار، أي أن كثير من الناس يهتمون بهذا المكان ويتابعون أخبار هذا المكان. يمكنك أن تقول مثلا إن مصر هي محط أنظار العالم، أي أن الناس حول العالم يهتمون بالشأن المصري. في نفس السطر يقول وليد: التي قامت بغزوه والعيش فيه على مر العقود. وهنا يستخدم وليد عبارة أخرى نستخدمها كثيرا في اللغة العربية، وهي على مر العقود أو على مر القرون أو على مر الزمان. يمكنك استخدام أي من هذه العبارات لتعني أن أمرا قد استمر لزمن بعيد، لزمن طويل. يمكنك أن تقول إن مصر كانت محط أنظار العالم على مر العقود، أو لبنان كانت محط أنظار الناس على مر العقود، على مر القرون، على مر الزمان، بمعنى أن هذا قد حدث لزمن بعيد. وعند استخدام العقود أنت تعرف أن كلمة عقد تعني 10 أعوام، القرون تعني 100 عام، أو الزمان هي كلمة عامة يمكنك أن تستخدمها سواء كان الزمن طويل جدا أم فقط زمن طويل. يمكنك أن تقول على مر العقود، على مر القرون، على مر الزمان. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 6، حيث يقول وليد: كالحضارة الفينيقية والبيزنطية والرومانية والعثمانية وغيرها. يستخدم وليد هنا في نهاية الجملة كلمة غيرها ليعني إلى آخره، أي أن هناك حضارات أخرى ولكنه لن يقوم بسرد كل هذه الحضارات، ولكن يكتفي بما ذكر ويقول وغيرها، يعني الإشارة إلى غيرها من الحضارات، وهي تعني إلى آخره. يمكنك أن تقول مثلا: قرأت الكتب الأدبية والعلمية والثقافية وغيرها. وغيرها أي هناك أنواع أخرى من الكتب قد قرأتها ولكن لن أقوم بسرد كل شيء. وفي نفس السياق يمكنك أن تستخدم كلمة إلى آخره بدلا من غيرها لتعني نفس الشيء: قرأت الكتب الأدبية والعلمية والثقافية إلى آخره. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 7، حيث يقول وليد: لهذا السبب أصبح لبنان غنيا بتنوع حضاراته ولغاته. ويستخدم وليد هنا كلمة أو صفة غني. وعندما تستخدم كلمة غني غالبا ما نستخدم، خاصة إذا أردنا أن نصف بلدا ما أو شخص ما، نقول غنيا بشيء ما. فلبنان غنيا بتنوع حضاراته، ونستخدم حرف الباء بعد هذه الصفة. هو هذا المكان غني بثرواته، وهكذا. وعندما نستخدم كلمة غني هنا نستخدم بعدها حرف الباء. وكما رأيت هنا لبنان غنيا بتنوع حضاراته. في نفس السياق أو بنفس الطريقة في السطر 9 يستخدم وليد فعرف ب، وهذه أيضا يعني بمعنى قريب. إذا عرف مكان ما بشيء ما، أي أن هذا المكان مشهور به. تقول هذا المكان مشهور
أو معروف به أي أنه معروف بأمر ما. هذا البلد مشهور بثرواته، هذا البلد معروف بثرواته، هذا البلد معروف بتاريخه، هذا البلد مشهور بتاريخه. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 14، حيث يقول وليد: بحسب التاريخ والموقع فالنظرية الثانية ليست بحقيقة. ويستخدم وليد هنا كلمة بحسب أي طبقا لي، فطبقا للتاريخ والموقع فالنظرية الثانية ليست بحقيقة. بحسب التاريخ والموقع فالنظرية الثانية ليست بحقيقة. فيمكنك أن تستخدم بحسب أو طبقا لي، كلاهما صحيح. يمكنك أن تقول مثلا: بحسب الإحصائيات الشركة ستقوم بتحصيل أرباح كثيرة. طبقا للإحصائيات الشركة ستقوم بتحصيل أرباح كثيرة. طبقا لي أو بحسب، كلاهما صحيح. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 18، حيث يقول وليد: من هذا المنطلق يمكننا القول والجزم أن اللبناني هو عربي. إن قلت يمكنني الجزم بشيء أي أنك متأكد تمام التأكد، أنت تعرف هذا الشيء جدا، أنت متأكد جدا، فيمكنك أن تقول يمكنني الجزم بأن هذا سيحدث، أو أن هذا أمر حقيقي. يمكنك أن تقول مثلا: يمكنني الجزم بأن العلاقات بين البلدين ستقوى. فإذا أمكنك الجزم من شيء معين أنت متأكد منه تمام التأكد. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 20 وآخر سطر بالحديث، حيث يقول وليد: التي اتخذته موطنا لها فأغنته بصفات عدة ميزته عن سائر شعوب العالم. ونود هنا التعليق على استخدام حرف الفاء في هذه الجملة. وحرف الفاء في اللغة العربية له استخدامات كثيرة، سنتحدث عن بعضها في وقت آخر، واليوم نريد الإشارة إلى استخدام واحد فقط من هذه الاستخدامات، وهو ما يعرف بفاء السببية. وهنا الفاء تشير إلى أن شيئا ما كان سببا في حدوث أمر آخر، فالتي اتخذته موطنا لها هذا هو السبب. ماذا فعل هذا السبب؟ فأغنته بصفات عدة، أي أن الغنى حدث بسبب اتخاذ لبنان كموطن له. فالفاء هنا تعرف بفاء السببية، أي أن أمرا ما حدث بسبب أمر آخر. يمكنك أن تقول مثلا: أنا ذاكرت فنجحت، فالنجاح حدث بسبب المذاكرة. أنا شاهدت الفيديو ففهمت القاعدة، أي أن الفهم حدث بسبب مشاهدة الفيديو، وهو ما يطلق عليه بفاء السببية. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.